سيدي واش راك؟ كاين واحد الريتوال راني نديرو دوكا في البودكاست قبل ما نبدا ندير ان دي كونت. انا نبدا دي كونت بعد يبدا البودكاست. شو جو روغن. وير لايف 3 2 1 كادر. بونجور. السي كادر واش راك صافا لاباس؟ لاباس وانت واش راك؟ الحمد لله. دوك نهضر مع لا كاميرا هذا هو الريتوال اون فيت. نهضر مع لا كاميرا. السلام عليكم شبيبه، رانا في بودكاست تاع زيري وصحابو كالعاده، ونافيتو بزاف لي باسيوني تاع بزاف لي دومين. واليوم راهو معنا كادر وراح نقص شويه الميكرو تاعي باسكو ني اي اس ام ار بزاف. انفيتينا اليوم كادر، انفيتيت اليوم كادر اللي واش دير في حياتك كادر؟ يدير بزاف حفايس في حياته. enfin pas vraiment mais بون يدير 3 تروك شغل باينين شايف. يخدم في لايروبور تاع عيناميناس، نقدروا نقولوها هيك. وي سي المدير تاع ديريكتور ولا عيناميناس. هو تعطيني الكرسي الاخر المدير. علاش نعطيو لكم شي مشكل الديره تحبطوا الدار تخيل. دوزيامون عنده اون باج انستغرام وين يبوستي فيها بزاف حفايس على لا بسيكولوجي، لا فيلوزوفي، الكتابات، في لا بسيكولوجي تاني شويه. والثالثه اللي كي لي لا بروميير الثالثه كي لا دوزيام تاني سي كي سبويلي الغاشي بزاف. ماستر سبويلر راك شايف. اسمها ابو ريسك كاع كنت نشوف البودكاست هذاك سا ديبون واش تسبويليكم سا ديبون. غير تسمعوا يبدا يحكي على عفسك تبع فيها حبس البودكاست باسكو حيسبويليك. عنده واحد شغل هكا من عند ربي يقدر يسبويلي لك عفسه هاك وتسبويلر. روح نلب الموضوع، تعرف نلب الموضوع. دونك الا راكم حابين تعرفوا اكزاكتومون واش يدير نخلي لكم في الديسكريبسيون انستغرام تاعو عبد القادر بن عوده. راح ضربوا الله وما بتاعكم تسمعوا في البودكاست. وكذا احكي لنا كيفاش بديت. واش بديت خلينا من الاخر، ما نبداوش نحكيو على الايرونوتيك دوكا ولا شي. خلينا من الايرونوتيك نبداو نحكيو على الكتابات. كيفاش حتى شغل بانت لك هكذا تبدا دير دي غيل ولا تبوستي وتحكي على الكتابات باسكو نون سولمون يديرها في انستغرام مي كان يديرها من قبل في يوتيوب وكانوا عنده شويه لي فولوور، كانوا عنده شويه لي زابوني كامل. يا خو انا يتبعوني 30 بنادم نفرح خو. بيان سور تفرح ما كاين عفسه شغل انا هذاك الميسكونسبشن تاع 1000 فولوور 2000 3000 ماشي بزاف يا خو. 3000 بنادم ما يشوف فيك او يشوف شكل دير. لا صح كي تحطها اون بيرسبكتيف والله ماشي باسكو سي عنده 3 مليون دابوني شغل لا 3 مليون سي بوكو ترو. ماشي 3000 300 برك. ايماجين 300 راهم يشوفوا فيكم قاعدين انت تهضر وما يشوفوا فيك. مشكله. Imagine 300 c'est impressionnant. 300 تقبوا لا بيرسك شايف. والله تقبوا لا بيرس. دونك كيف تبانت لك؟ Moi, ça fait longtemps que l'idée avait dans le faire assez. Déjà, premièrement, je suis vraiment un grand fan de YouTube, mais le Bekri. Grand consommateur de YouTube. Consommateur, ça, un consommer YouTube. Mais le Bekri, genre, à la بالي, je sais كيفاش في يوتيوب في la communauté كيفاش دايره. Mais le Bekri, تعجبني بزاف. Donc, بالك en 2019, genre, j'ai posté ma première vidéo. ما تروحش تشوفوها d'ailleurs. لا روحوا تشوفوها. شوفوا الاخرين. سي tout le temps comme ça خو. انا كي نعاود نولي كرينج ماشي قرعه كرينج. باسكو de l'autre côté genre من البكري نقول لك من ايامات لافاك جو سوي باسيوني ثانيك بلا فيلوزوفي. بون الفيلوزوفي جو سي با ترو مي نحب لي رومون نقرا من البكري نقرا بزاف. دونك جينيرالمون في ان رومون تلقى اون ايدي فيلوزوفيك ولا زوج اللي لو رومون داير عليها كامل. دونك سكو جي ديسيدي دو فير انا سي كو نحكم ان رومون ندير ان ريزومي تاعو ندير لاناليز تاعو لا كونكلوزيون جور باش نجبد هذيك ليدي فيلوزوفيك وتفهمها وتبسطها نفهمها بجي وسبويلي الكتاب. بيان سور سبويلر با دو سوا مسيو. باين ديجا لا حبيتوا تقراو كتابات ومع بالكم ماكوش حابين تعرفوا واش صرا قبل ما تقرا الكتاب ما كلا تشوفوا لي فيديو تاعو قراو الكتاب ومن بعد روحوا شوفوا ويلا زعما عندك كراش تاعك قرا كتاب وانت حاب زعما تفهموا 5 مينوت راني هنا جو سوي لا تولي شو قريتو tu veux l'impressionner le crush تاعك. دونك جي ديسيدي دو فير هذيك هذا ليدي تاعي بالدرجه بيان سور باش لا كوميونيتي الجيريان تاعنا تفهم الكتاب هذاك. Enfin, c'est beaucoup plus pour attirer les gens. Déjà, l'émission,
عندي زعما درتهاش على كل حال اسمها مشي تقرا دونك j'essaie de vulgariser la lecture la littérature اللي هنا في الجزائر شوز اللي ناقصه شويه واحد ما يكذبش احنا شعب ما يقراش بزاف ما نقراوش بزاف دايوغ بون في لو موند كاع الناس ما تقراش بزاف بارابور بصح حنا كارثه حنا ماشي ما عندناش لا كولتور هذيك كاع على باز لا كولتور هذيك تروح في توت اوتر بيي زعما في لوروب الامريكان ولا كاين عباد يقراو كاين اون كولتور تصيب دي كلوب دو ليكتور تصيب عفايتك في الجزائر ما كاش ولا ما كاش بزاف ما كانش كاع زعما كيسيون زعما ستاتيستيك تروح زعما باغ اكزومبل اون اوروب اون جينيرال عندك زعما نقولوا بالك 10% دو لا بوبولاسيون يقراو 10% ماشي بزاف صح سي بوكو بارابور لينا حنا 1% ما تلحقش تجيب لي ربي من لا بوبولاسيون تاع 1% ما كانش تاع الناس اللي تقرا دايوغ سي بريسك مال فو تقرا شويه يقول لك شويه يخلطوا فيك من داك يخلطوا فيك كي كنت في لافا كان شعري طويل بون بوكو بلوس على جال شعري مي بون تبان عميق ايوا ما كانش اكزيستي هذاك لو مو ما كانش واش كانوا يعيطوا لنا جو سي ما كانوش يعيطوا لنا كاع ما كناش يعيطوا لنا ما كانوش يسحقونا كنا نجو كنا اكزيستيو برك هكا اي دوكو سي كوم سا اللي حبيت جي كومونسي هذا لو كونسيبت انفان في يوتيوب ان اوت من ذاك نبوستي بوندون 2 سيمين 3 سيمين نبوستي بزاف ومن بعد نضرب 3 موا 4 موا ما نبوستيش سا ديبون ثانيك مع الخدمه مع الحياه لا موتيفاسيون ثانيك سورتو لا روتين ايه بون ما نقدرش نقول لك اكسكيوز تاع خدمه باسكو تقدر كان تحب تلقى الوقت تلقى سي بوكو بليس لا موتيفاسيون جور تعجز جينيرالمون تعجز سورتو كي تكون ماشي دايرها زعما يور برايمري فانكشن زعما هذيك اللي عرفتها سورتو كي تشوف ان الغوريثم ما يقيمكش كاع بون بوكو بليس واش كنا نهضروا قبل البودكاست كي تبدا جينيرالمون تبدا باسكو راك حاب دير هذيك العفسه بون سي ان ترافاي كبير على كل حال de produire une vidéo que ce soit sur YouTube ou n'importe quel autre média c'est خدمه كيما انت شحال تاخذ لك اون فيديو هكذا فاس كاميرا بون تبدا قبل لا كاميرا لا نو جوستومون باش نحكيو باسكو هو عنده فورما وين يحكي قدام لا كاميرا عنده فورما وين هذاك البلو وين كاين دي تكست هذاك ماشي بزاف هذيك حاجه خفيفه انا لو بروبليم الكبير تاعي سي كو غير ندير ليكريتور لا كاميرا اسمه لا فيديو توجد دون 2 جور 3 جور ماكسيموم اللي طول لك بزاف سي الكتيبه ليكريتور فورمولي هذاك فورمولي ان سكريبت اللي يكون à la fois باين genre il est clair وفيه دي انفورماسيون فيه يلحق لك ان ميساج باسكو تقدر دير ان سكريبت يبين كاع يفهموه بصح ما باش تعمروا داخل بلي انفورماسيون اوتيل نقولوا سي ان بو ديليكا باش تلقى هذيك سي كلار ماشي باسكو عندك ديجا حنا كيما كنا نقصروا شغل الجزائري عنده اتنشن سبان قصيره بزاف شغل باش تلفت الانتباه تاع واحد وتغارديه بوندون توت اون فيديو هذاك واش يحوز داير يوتيوب ماشي اكزاكتومون سي يفو با باسكو سي سا يوتيوب كان تقعد زعما دقيقه في لا فيديو وتعاود تروح ولا فيديو فيها 30 مينوت يقول لك على فيديو هذيك قرعه يولي ما يبينهاش الغاشي ولا فيديو هذيك تكولي دوكو واش نديرو كليك بايت مينوت الاولى دائما لازم فيها بزاف صوالح دوزيام كيف ومن بعد تزيد تشد سبيكتاتور حتى الاخر مي اون ميم طون راك شغل يو انترتين الاخر الفيور شيب تاعك تلحق تاعك ان سارتان ميساج وتلحق ان ميساج وتفهمهم مع شغل سي الكلمه اللي ما يحبهاش صامي اللي نقولها له قلت له ريد زون شغل راني حاب تشوف فهمك تكون انفو ديفيرتيسمون دو لانفو اي دو ديفيرسيون كومبيني لازم هكاك في يوتيوب لازم سينو ما يقعدوا لكش بارتو من فيسبوك من في انستغرام Mais par contre, les reels, bon, parce que récemment, une série de les reels sur Instagram ou sur TikTok, les ندير فيها نحكي على philosophie beaucoup plus. Enfin, غير la philosophie على كل حال. C'est une série تاع l'existentialisme, si tu veux نهضر عليه. الوين فيها 60 سكوند ما تلحقش كاين 2 زيبيزود واقيلا 60 سكوند جبد لي نهرب اكثر نحي لك الروده غد بوندون ديزل ماشي ما تبدا طير لنا ليك غد بوندون دي رو
ديروا لها الرود شنو يديروا لها هكا الجزائر شاك بيي يديروا لها صح والله غير سام غاد بول دير الرود ريد بول نديروا لها الرود دوك نسونسوريها هذه باش ما يديوها لناش يا شوف ريد بول ماشي ريد بول ما يدير لنا حتى واحد نديروا لها الرود لادا دايور لازم نديروا لها الرود لادا باش كاين فوق الحديد ما فيهاش رود قلنا لك ما حش نحكوا كاع على كرارس خلينا منهم الكرارس يرحم بابك ما كاينش اللي راه يشوف البودكاست هذا يعرف باللي دوك هكا كيما راني انا رايحين انا وكذا نروح نريكوبيريو لادا وراهي حديده حديده وبزاف صوالع هكا مرميين عاد جيب ديباناج موتور مقيوس من هنا الا راك هنا واحد تكتب لي زيري وراي لادا هنا ابري لادا راهي لازم ندير لها الرود فوالا بغيف كنت تقول لي ليكزيستونسياليزم باك نحكيو عليهم بعد واش راك حاب تحكي على دوكا على لي ريلز هذوك جور دايوغ انستغرام و تيك توك هذو لي ريلز هذو النوفو فورما تاع لي فيديو جدد هذوك ها على سي لو برودوي تاع الاتنشن سبان تاع الناس باسكو الناس ما جينيرالمون ما يشوفوش سي سا الناس شغل لي ريزو سوسيو هذو فاقوا بليك الغاشي يا ودي ما كامشي بزاف اللي يقدروا يقعدوا يشوفوا 5 مينوت اكزاكتومون دايرهم 30 سكوند 30 سكوند سا مارش هاي تمشي الحاله صح سا مارش surtout TikTok c'est impressionnant ça marche donc j'ai décidé de faire des reels haka mais bon ما تشوفونيش انا de l'infographie infographie c'est un fond bleu وكتيبات و quelques illustrations voilà quelques illustrations نضربوا طلع في الانستغرام تاعو tout de suite genre j'explique quelques courants philosophiques qui existaient je viens de commencer على كل حال mais bon ça vient داير واحد 10 ولا 9 هكا نورمالمون 9 ولا 10 mais ça marche beaucoup mieux على كل حال على par rapport les vidéos l'ancien format à YouTube mais bon c'est par rapport au YouTube ثاني parce que YouTube c'est un peu difficile de percer شويه في YouTube دوكا ولات واعره شويه ولات واعره بزاف سي ساتوري باسكو ماشي سي ساتوري وكاين يا خو الالغوريثم مازال ما نقدرش نفهمو انا كاين دي يوتيوبر راهم يطلعوا مازال كاين دي يوتيوبر راهم يطلعوا سا ديبون واش دير هاي العفسه يا خو في كاع لي دومين كاع لي دومين والله في كاع لي دومين جو ماركي سوا في فيلم ميكينغ ولا في لي جو ولا في دومين تاع الكرارس ولا كاين لي يوتيوبر مازال راهم يطلعوا جو مابونا يكونوا 3 كا بعدين سي بون 50 100 200 راهي بالك على كل حال كونسيستنسي هي على كل حال مي ثاني كاين دي روسيت مي سكي جو مع كونسيستنسي سيك ما تشوف اوكان ريزولتا تقعد تكمل هذيك هي الوعره كاع هذيك هي الصعيبه كامل باسكو تشوف بلي تعي على اون فيديو تضرب سمانه وانت تخدم فيها ومن بعد تبوستيها ما يشوفوهاش ناس سي بور سا كنت نقول في الديبي سي شغل كي يشوفوها 300 بنادم نقول الله يبارك فوالا سي بون كون تو مي اون بيرسبكتيف هذا 300 بنادم شافوك 300 بنادم سي بوكو انا كيما الاخر لا فيديو تاع ريد زون تاع لادا شحال دير 15000 فيو سي ريان خو الناس شافوها او بوان وين الناس يعقلوني كواش اللي يقولوا لي واش كيفاش انا من ذاك عقل انا ما عندي ابان لي فيديو تاع يوتيوب تاعي خلينا ما نصير دوك نحكي لي يوتيوب لا ميور فيها 1000 فيو واقيلا بصح انا كاين بزاف ناس يعقلوني برا بوكو بليس على اسمو نمشي تقرا هذيك سكي في بليزير اي دوكو ما ديرش في بالك بليك سي بو كمل حتى لا بون il faut commencer parce que tu aimes faire هذا le contenu c'est ça هذه that's the key باسكو اذا درت دير زعما اون شان يوتيوب باش باش دير لو باز ولا ما براسك سي طون غوستوك صاحبي سي غوستوك سي طون بوين دو فيو بصح سي با سا مين ريان جاب لي ربي انا باسكو ما تقدرش تكمل هكاك جور اون فوا اذا لو بوت تاعك سي كو دير لو باز اون فوا دير لو باز ومن بعد تحبس انت لو بوت تاعك devrait être du contenu تقعد دير du contenu دير le buzz ولا لا ومن بعد تكنيكمون لو بوت تاعك سيك تعيش بالحاجه اللي حابها اكزاكتومون تبدا تدخل دراهم والناس دايرينها هكذاك بون كاين دي نارسيسيك اللي يحبوا يشوفوا الناس يشوفوا كاين بيان سور كاينين شايفينهم خو دايرين دي بودكاست وكذا على كل حال مش نحكي على روحي جيسبر enfin bref juste باش نقول لك لو ميكرو سي كيش بعدو شعبك كاين اون كابسول هكذا وكان ديريجي هكا تحكم هكا باسكو منا ما تحكم والو منا تحكم دونك سي كيفاش ماكسيموم دير
اكسل روز كيكون يغني عنده هذيك التراجيكتوار دائما التراجيكتوار حقا كاش موسيقى اش ماك تسمع والله ما نسمع كاع لا ميوزيك ما نعرفك وليت ما باش ولا كبرت مي وليت نسمع شو زعما دي ديسكوغرافي هكا انت عايش نسمعك ستور انا هكاك دوبي لونطون انا من بكري هكاك واش زعما ماشي زعما جي با الشوا ولا لا ندخل طوموبيل عندي سبوتيفاي وتحرق كراكي هلا السلام عليكم نسمع واش نحب مي لا دوكاني عاودت وليت الفولف باك وولف باك اون فورس خو درت هذاك الاخر جست هذاك درت البومر تحت الكرسي ونحكيك لاباس فانكي خو هما غير كيما عاودت وليت التول ما سمعتش الدغني البوم تاعهم مازال ما دخليش في راسي ماشي ما سمعتوش سمعتو مي ما جو سي با ما عجبكش ماشي ما عجبني ما شباب مليح ما باش وقيلا كبرت سي صا شغل بقات ما الدغني البوم اللي ديفيرون على كل حال مش كما الغنى تاعهم شغل قعدت في من داك عنده لي باكيت جون فيشونتي كملتو غلقتو كيما يقولوا غلقتو بزاف داير جو مو دوموند واش يديروا مع غير تشيلي واش يدير مع غير تشيلي غير كيما كنا نكثروا عليها وقيلا سي لو سول جيتاريست اللي يقدر يعاود يولي الجروب تاعو 3 فوا ولا 2 فوا ولا مش عارف شحال يروح يدبرس يعاود يولي والله ليترال ما راح يدبرس يعاود يولي راح يعيا ويولي دوك والو ماكش تسمع لا ريان دو تو سورتو سي داني جور سي داني طون اللي لاهي بالخدمه بزاف دونك ما سي با ايفيدون نقول لي الخدمه سورتو في لي كونديسيون راك فيهم نتايا اكزاكتومون باسكو سي تعينا ميناس ما بعيد عينا واش تولي كل يوم للدار ياك ما تروحش الصباح تولي العشيه لا واش راك ساكن في عينا اذا تقدر دير 1700 كيلومتر كل يوم علي روتور Superman qui est devenu bisexuel ماشي لا سمعت سوبرمان يقدر يديرها مع الاكسبيتو والله ما على باليش ميم با نفهم خو قريت هكذا قريت جاز عليا على عيني لارتيكل كوم كوا ما بعرفش شكون في سي ديجا كوا دي سي كوميكس واحد في دي سي كوميكس مستكلف سوبرمان هو اللي ديسيني ولا يكتبوا ولا ما بعرفش قال لك بون بروشان تروك تاع سوبرمان ils vont éveiller la bisexualité تاع bisexuel دوكا مليح سي بيان سي كول لازم يركبوا في هذيك الموجه تاع يركبوا ليترالمون الموجه تاع ال جي بي تي كيو بلس كذا منا مليح والامور كذلك سي غراف خو سي غراف je sais pas داير على ال جي بي تي كيو هذا التمسخير خرج عندنا سبيكتاكل ستاند اب تاع ديف شابيل قال لهم ذي خطره نهضر غير عليكم بركم مزج كان نهضر عليكم خلاص هذه التاليه خرج في نتفليكس نضرب عليها نسيت كيف اسمه كلوزر اسمه ذا كلوزر خرج لي غير كيما نروح نشوفه ديف شابيل هاي ديف شابيل لي زوم il est musulman en plus sérieux كما قالوا I'm not a good one ça il est musulman là depuis longtemps بكري على حسب واش سمعت باسكو دار اون ماشي اون سيري ديفيد لاترمان كي دار لا روتريت كي خرج دار اون سيري سور نتفليكس يروح عند الغاشي هكا دي سيليبريتي يروح عندهم وين ساكنين ويدير معاهم اون ايميسيون دونك عندهم موان 10 15 هذا الحكايه لا وشنو هي اللي مسلمون عنده بزاف من قبل ما راح هكا ما ديسبارا دوبي لونطون جور هاد القصه معاه قصروا على هذا لو سوجي هنا بريف مع كل حاجه ما طولوش بصح قصروا على السوجي تاع اسمه لا ريليجيون تاعو هو ولا فامي تاعو ابارامون المهم هضر معاه تمسخر بهم مليح ال جي بي تي كيو بلس اخو باسكو معايش نهضر عليهم شو يا اخو لي فام شو انا حاصلين ديجا اونتر لوم اي لا فام راك شايف لي فام من بكري يضربوا مع لي زوم باش يزيساي دو سافيرمي دو تروفي اون بوزيسيون في لا سوسيتي هذه خرجونا دي جون جدد ماشي يخرجونا دي جون جدد خلينا انت هكذايا اون طونك نقولوا اون طونك كوم راك شايف tu aimes les challenges. Tu veux devenir trans. Je sais pas comment ça marche. Bref, tu t'identifies comme je ne sais pas, ou là tu ne t'identifies pas tous les noms binaires ou la mouem. وعلاش عليك خو بعد تولي تجري على الحقوق تاعك طوالات تاعك الخدمه تاعك تبان لك هكاك خاصك مشاكل مي بون
باليش كي والله ما باسكو تبدا خو دو سكس ان سكس واحد منهم راهو يضارب باش يجيب الحقوق تاعو انت تحب تكري ان ثروازيام ولا ان كاتريام ولا ان سانكيام ولا سكس ما خلينا جندر كما يقولوا هما جندر واش قلت باردون اي باسكو كاين لا كاين ديفيرونس بين ابارامون كاين ديفيرونس بين انا شوي إليت اسمحوا لي لا اوفن ديو دوكا بصح خاطيني كاع ولا هذا بور موا الحياه سي بينار 1 2 1 0 1 2 انا لا binarité pour moi c'est 1 2 تسالي دوكا on est en 2021 il y a 1 il y a 2 كاش زيرو je suis quelqu'un de positif zéro n'existe pas le zéro n'existe pas apparemment كاين لي ترانسكسويل وكاين تكنيك في حياتك كاين ترانسجندرز و ترانسسكشوال ماشي كيف بان سيكشوال لا بان سيكشوال هذوك دي بريفيرونس هذوك جاب لي ربي بصح زعما في لو جون يقول لك الجندر تاعك سي الاخر سي نون باينري ولا مش عارف شنو كنت مسخير هذا ما نعرفهمش انا ثاني والبروناونز هذو في حكايتها وشنو داخلين العفسه كاع في الجندر دوكا هي هم الجندر ستاديز ماشي زعما بعد زي ذم وبعد زي زم وش عارف زي زم يزن my pronouns is يزن جو سي با واحد ما باليش عليك انا ما نقدر لهمش دوك الصوالح هذيك انا ثاني بور قلت لك بالك كبرت بالك باني بليك ما مزال صغار يا اخو بن شابيرو يحكي عليه يقول لك يا اخو سي با داخل ماشي بن شابيرو اسمه جوردن بيترسون جوردن بيترسون يقول لك يا اخو يور ان فور وورلد اوف بين وكان زعما حاب تدخل اون طونك ما باليش انا حاجه اخرى ما بين ماشي فما كان حاجه اخرى كاع ما بالكش كاع وين راك داخل سيما في حيط ديجا باينه ما بالكش نتايا تشغل يا بلان دو ستراغلز انا عايشينهم ديجا لازم نفروهم انتم راكم تكريو واحد اخرين فوالا تاع شغل في سكو تو معليش ما تبداش تطالب بحقوق اللي الناس كاين ما عندهمش كاين واحد في عمره 8 سنين ويخدم لي باسكيت 12 سور 24 هاك شايف ما عندوش شي ياكل يصنفوا الى هو طفل ولا طفله وحب يعيش يقعد عايش مسكين شو سي دي بروبليم اللي تكريو من الهنا من الرفاهيه من ما كاش الاخر هذه هي الوايت بيبل بروبليم كما يقولوا دوكا سي بلو وايت بيبل دوكا كاع راهم رايحين كاع هكا ابخي جو كومبرون كاين عباد لي مرض سوا بسيكولوجيكمون ولا فيزيكمون سي با سي دون سونس ماشي مرض مي كونديشن شغل العفسه وعايش بها ils sont différents ils sont anormaux mais ce que j'ai l'impression دوكا واش راني حاس دوكا سي كاين عباد اللي لاباس بهم هم داخلين في لافاغ هذيك باسكو ما باليش اتس ا ترند فوالا سي اون توندونس راهم داخلين فيها جو سي با ميم في الجزائر بداو كاينين شويه كاينين بزاف كاينين شويه في تيك توك دير هكذا شويه تلقاهم ميم دير نوت انترستد عاد يخرج لك ميم لي ميديا دوكا بون حنا ماشي في الجزائر بون لي ميديا كاع اون انترناسيونال في الموند كاع they are pushing this agenda يقول لك كاين اجندا تاع ينحوا كاع لي جونغ وكاع نونيفيي وما باليش ماشي ما دخلوا تيوري كونسبيرسي تيوري je pense pas que c'est le cas je pense que c'est parce que parce que it sells parce que ça marche parce que avec ça crée avec le controversy في الميديا c'est pour ça they're pushing for it parce que على بالهم بلي كاينه une résistance quelque part كي تكون كاينه une résistance تكون كاينه الهضره تقعد كاينه الهضره حاب تقول غير ما احنا ما نهضروش هكذا شو نورمال ديجا حنا رانا we're feeding into it حنا رانا نعاونوا فيهم don't feed the troll انا ناكلوا في الترول حنا ناكلوا في الترول كي رانا نهضروا عليهم حنا ما غير كما نهضروا عليهم خاطينا كاع رانا غير نقصروا عليهم برك بصح قادر واحد هكاك شي واحد تريجرد يجيك في كومونتير هذا حط لي كومونتير سي بون بور لو ريفيرونسمون يجي بارطاجيها في كاش جروب هكا وتطلع تكبر كبيره صايد je comprends انا جو كرو كو سي كون سينو كونتروفيرسي كونسبيرسي ثيوريز هذوك بعد جاب لي ربي شويه بعد جو بونس كو الناس اللي حابه دير دراهم في لو موند هذا اصبر شوف كاين ان تروك في كاع لي بودكاست لي 4 ولا لي انجستريهم ديجا هضرنا عليها سي كورونا اخو لازم فلاغي روحتينا كورونا باش تخرج لك هذاك لو باج لا باغ الزرقاء تخرج لك لا باغ الزرقاء هذيك من تحت اخو كذا سا مارش اون بليس في يوتيوب يديمونيتيزيوني يدخلوني $0.25 جو بلور
يو سنيف درت الفاكسان كادير وي كيفاش لا كونيكسيون مليحه لا باس داروا لي اونتين هنا وانتين هنا مليح عندك لا 5 جي صعب باسكو انا 4 جي يعني انا سبوتيفاي كي ندوز على البومبايسونس تاع التيبازات نسمع لي مورسو تاعي باغ فاسيليتي نسمع شويه هنا شويه كيفاش لا كونيكسيون درت الفاكسان جا درتو ولا كنت تسناو بروجي ستارلينك باش تكونيكتاو ايلون ماسك عيط لي غير كيما قال لي ريقل دير الفاكسان باسكو سينوفاك قال لك سينوفاك هذاك هو اللي ريقل هذاك هو لا الصين خو هذه هي دوكا ايلون ماسك هواوي تحكم لا كونيكسيون تاع هواوي مالا ايزون ان بروجي هواوي وقيلا دون سونس نو كاين غير ايران ماسك واحد يطلع دي ساتيليت في ليسباس ويدخل لنا كونيكسيون والله غير سا سخي بيان سي سا مارش فان سا مارش سيغمون مي اسكو تمشي هنا في الجزائر اسكو تجي هنا للجزائر سيغمون مي سا مارشورا ان جور اون فا دير un jour voilà si on essaye tant qu'on est jeune ايلون ماسك لا ايلون ماسك خدام الله يبارك خدام والله خدام ما يحبسش تما كونيكسيون مليحه لا باس تنصحنا بالفاكسون ما باليش انا درتو باسكو كان الى تلا كان قدامي انا ميم فارماسيان لهنا داير قو جابانو غراتوي ما جامي دخلت له ندير الفاكسون انا مرت حنا جابونا في الايروبور في الحقيقه جا شي با الا مرت دو فوا سي ايكيفالون لدو دوز تاع نو تمرض دو فوا ايكيفالون دو باسكو مرضت اون فوا بور 6 موا واقيلا ولا فا جو سي با على باليش ما ديروش عليا ما ديروش على سبا سبيسياليست مشيت بانر شو كيما لا خسرت تاع كونتروفيرسي تاع جو روغن انا مداوي تراعي بلاغر تاع الحمير جو روغن جو روغن خلاص سي بون دار الدراهم دوكا صاي ما يديروا شي حب يديروا شي حب دوكا اكزاكتومون عقب علينا لا ان شاء الله ان شاء الله بربي نو اسكي سي باسي في الاخر تاعو سيك صح قال لهم هو صح مرض بكورونا فيروس شكون جو روغن دونك مرض وداوا روحو هكاك بلي موان دو بور واش عنده لتما ولا راح عند فارماسيان شرا وقال لهم بون يومين بريد اي بصح سي سكي سي باسي ابارامون Mais c'est ce qui s'est passé pour moi aussi. Mais bon, c'est une grippe. Voilà, c'est une grippe. بصح قادرة تقتلك. C'est une grippe قادرة كيما لا غريب على كل. N'importe quelle grippe, voilà. ونعرف أنا فهمتي نعرف مي سمعت بعباد ماتوا بلا غريب قبل ما تجي هاد لا غريب. تجي هاد لا غريب. وداير كاين دي شيخ اللي كنت نشوف فيهم أنا في لي ديبي تاع الآخر تاع بروميير دوزيام فاغ هذوك ماشي تاع الجزائر مي الآخر سي كي كانوا يصراو لي لوك داون هذوك تاع تمسخير كانوا يقولوا لهم لي جان بصح لا غريب تاع العام اللي فات قتلت اكثر من شويه تقتل هذه كيسكو تو راكونت علاش تغلق علينا هذاك بصح كي تشوف لي ستاتيستيك صح تشوف بلي سي ابسورد سي جوست كو نخافوا من لا بروباغاسيون زعما دان بوين دو فيو زعما غوفرنمون واش خاف من لا بروباغاسيون باسكو لو فيروس هذا لا بروباغاسيون تاعو واعره اكثر من لا غريب هاي العفس عليه داروا لاك داون وتمسخير هذا مي ابري سي ان بتي بو سيريو باسكو كاين دي سوسيتي اللي ماتوا لهم كاع الغاشي تاعهم اكزاكتومون وحده من اللي نعرفهم انا سي مانفروتو اللي يخدموا لي تريبيي خو ما عندهمش خلاص ماتوا لهم كاع لي ايطاليان سي دي ايطاليان لي ايطاليان هما الاولى مساكن اللي كابوت خو قالوا اوفري ما بين 30 و 40 قلت لك هي العفسه في لا بروباغاسيون باسكو لا غريب ولا باسكو عندهم كونيكسيون مليحه بالك باش عندهم كونيكسيون بيان احنا سلكنا الريزو احنا عندنا لي ميكروب ناكلوا العدس احنا عندنا احنا مرض احنا مسخين فوالا اكزاكتومون اي سي بيان نلعبوا في التراب ابارمون سي بيان كي لعبنا في التراب لا مازال دوك نلعب في التراب كاين واحد مش عارف شكون قال لي عليها انت واحد الفيلاج صغير في الهند ميكرو واحد الفيلاج صغير في الهند في الوقت تاع كورونا ولا يديروا الريسونسمون زعما شحال لازم دير ريسونس باش تعرف شحال راهم مرض راحوا الفيلاج هذاك لقاو واحد فيهم مريض كاع لاباس بهم نورمال ما دايرين لاك داون اللي شي سامعين بها كاع الحكايه هذه كي داروا ليتود علاه ما مرضوش فاقوا باللي فينالمون مرضوا كاع بالكورونا بصح واحد فيهم حس بها باسكو الفيلاج هذاك جاي في الثلث الخالي وعايشين وسخ كذا منا جات اون اوتر مالادي بارمي دوتر راهي معاهم راهي تدور مرضوا ومن بعد براو كاع بالك ماتوا سيغمون ماتوا غاشي مي يموت لك وليدك تاع مات بلا غريب كيما العام اللي فات مات سي كيما حكايه تاع لي زانتوكسيكاسيون اليمونتير وكامل كاين زعما تاكلوا كامل واحد فيكم قريب يموت والاخرين ما يصير لهم والو هناك واحد جاي دياري ولا كاين واحد الاخر الاكسبلوراتور راني نتبع فيه في يوتيوب الى لونسي لاشين تاعو صافي واحد اون اني دمي وانا نشوف فيها اسمه مايك هورن c'est un Suisse عاش في l'Afrique du Sud خلوطه شويه واقيلا نسيت مايك هورن
الا قدرتوا تروحوا تشوفوه سي ان كاس سوبر انتريسون. يحكي على كي راح يدير لي زيكسبلوراسيون لي زافونتور تاعو كاع شغل هارد كور شغل قطع الامازون شغل قطع الامازون على ناج بواحد البابور هكا تحت ومن اللور ما كاش يتبي بيدالي ضرب 6 موا وشغل جابها كاع من الفوق لتحت من بعد قطع ليكواتور شغل قطع ليكواتور دار لو تور دو موند شوف ليكواتور يسي دوني 50 ميل الفوق 50 ميل لتحت 50 كيلو 50 كيلو ما لازمش يخرج عليهم يروح وحده فيلو بلانش ا فوال ماشي بلانش ا فوال سي ان تريمارون واقيلا يعيطوا لهم المهم بابور تاع لا فوال المهم والو زيرو موتور المهم ابيي نتا ولا الريح ولا كيف مان شغل اللي قبلوا 3 قبلوا ماتوا سياو يديروها ماتوا في الطريق يحكي على زعما كي يروح لي زافونتور كيش ياكل كيفاش كذا سارتون حكى باللي كسب واحد لا ان كادافون ديكومبوزيسيون تاع ان فوك قال لك تالمون شغل تالمون متعفن دخل صبعك يدخل كاع شغل شايف اللحم سي بون ما كانش خلاص قال لك كنت ميت بالجوع كليتو نقيت هكذا واش قدرت نقي وكليت تاكلها تموت مي تالمون شغل كونديسيونال كور تاعو ملي كان في عمره 20 ans 24 هو يدير هذوك الحوايج il a vécu plein de conditions في حياته سي سا ولف روحو بلي كيودي الكور تاعو شاف بون سي با تري بون مي صافا نقدر ندير شويه البروتين نقدر نافيغي فوالا هذه يحكي باللي باغ اكزومبل ضربوا عضاتو جو با سي سيتي قال سيتي ان سيربون عضوا اللهنا وقيله ولا اللهنا تبورات كاع على اخر الحاله اللهنا بون كانوا عنده لي زونتيبيوتيك باش يكومباتي بصح ضرب بها واحد 3 ايام ولا 4 ايام وبرا شايف كاين هكا كاين واحد يخدم معايا قرصوا ان سكوربيون ما فاقش هو تايت ما فاقش ضرب واحد النهار باش فاق سكوربيون ما فاقش عباك ان سكوربيون كاين دي سكوربيون اللي يقتلوك في لي بتي هذوك الصغار 45 مينوت يقتلك لو كان ما تروحش السبيطار ديال لونتيدوت 10 ايام هو بالمورسور تاع سكوربيون ما فاقلهاش كيفاش فاق مرض هو ا مومون دوني مرض الطيحات والحمى بصح كي راه للسبيطار داروا له لونتيدوت وكاع الطبيب قال له ميم لو كان قعدت بها هكا ما تقتلكش ابارامون باسكو عنده ليمينيتي ضرب 10 ايام ضرب 10 ايام ما جاتو حمى برك شايف جات الصراحه هكا ومن بعد كي دار هكا قلب لقى بلي وقيله هنا في رجلو ولا مش لقى بلي مورسور باينه باسكو لا مورسور تاع الاخر تاع تتعفن مشيت تنتفخ شويه ومن بعد ومن بعد تلاخر داكور بعد تنفش باسكو كاين بس ديبون بالك لي سكوربيون بالك كاين اللي شغل اللي ياكلوا لا بو هذيك شغل وين يدخل لو بوازون تنتكل كاع المهم قرصونا عضو ان سكوربيون another day at the office another day at the office كان سيد خدام من بعد حس روحه بالاخر حس روحه بلي عيان شويه راح للسبيطار قالوا له عندها يا دي جور قرصك سكوربيون لا باس دونك كورونا هذه شويه يا اخو عباك باللي وصلنا 33 مينوت خلاص ما فهمتش كان عندنا بزاف لي سوجي نحكيو عليهم اون بارلون ان اوتر جو صافي بليز خلطنا درنا تشكشوكه تاع ديني ما درنا لا ديفيرجونس ال جي بي تي كيو بلس كورونا توغلنا دوكا سا ما في بليزير كادر لي اونفان انفيتيتك في بودكاست الله يرحمه دوبي لونطون درنا واحد قلت لي ما تبوستاش هاك شاي لك شايف بكري هذاك بكري ما باش ولا مازالوا عندنا نشوفوا نكرينجي وشويه ان توكا كادر ميرسي بوكو داتر فوني للشبيبه او عندكم كادر كش ما تحبوا تسقسيوه تقولوا له في لي كومونتير راح يعاود يولي سيور الا ما كانش فينا ميناس نقدر نجي لهنا ميناس روح خو لا روح قول لي دبر لي فول زعما نجي هكا ونعاود نولي ندبر لك تجي تقعد معايا يومين 3 وتروح سيري ما نقدر نصور فيلم كش ما برا نخرجوا برا في الايروبور ما يخليكش عيوك يكون عندك مدير هكايا تحوسان I'm gonna drop them ما في الايروبور بعد I'm gonna drop the mic انا اخويا انا نعرف مدير تاع ايروبور مكسر على كل حال الله تعود